قصتنا النهاردة عن سيدة من أحد الدول العربية. السيدة دي كان نفسها زي كتير قوي من المسلمين إن هي تحج بيت ربنا. دعت ربنا وربنا استجاب ليها، قدمت، وبعد ما قدمت القرعة رست عليها وراحت جابت التأشيرة وجابت التذكرة وراحت المطار ودخلت الصالة. بس للأسف الصالة كانت غلط وما لحقتش الطيارة وتاهت، والطيارة طلعت من غيرها. حصل لها حالة هستيرية، فضلت تبكي وتدعي وتقول يا رب انت وعدتني، طب ليه ما قدرتش اسافر؟ وسبحان الله زي ما يكون ربنا سمعها في الوقت ده، يجي الطيار وهو طاير بالطيارة يسمع صوت فرقعة او طرقعة، يبدأ يشوف ايه المشكلة، مش عارف، فاتبع نظرية الفنان الراحل علاء ولي الدين، لف وارجع تاني، ولف ورجع وعمل هبوط اضطراري في المطار. لما وصلوا المطار استدعوا المهندسين والفنيين عشان يشوفوا مشكلة الطيارة، وفي الوقت ده كان لازم ينزلوا الركاب عشان يستنوا في انتظار او في صالة انتظار. ما لقوش غير صالة واحدة فاضية. الصالة دي سبحان الله هي اللي كان فيها الحاجة او اللي لسه ما بقتش حاجة. اول ما دخلوا عليها استغربت، هو في ايه؟ الناس دي جت ليه؟ سألتهم، قالوا لها على اللي حصل. فضلت تحمد ربنا وتشكره وتسجد له. والفنيين والمهندسين حاولوا يصلحوا العيب اللي مش موجود اصلا، واكتشفوا ان مفيش عيب في الطيارة، وطلعت الطيارة. المرة دي الطيارة كانت زايدة راكب، والراكب هو السيدة اللي كانت عاوزة تطلع تحج وربنا استجاب ليها. ايه اللي استفيدوا من القصص دي؟ القصة دي النهاردة بتقول لنا ان ممكن يكون قدامك حلم او قدامك نجاح او قدامك طريق، ممكن في وقت من الاوقات يتأخر او تبقى قريب منه ويبعد عنك. اعرف ان ده قدر ربنا، ان ربنا مأخره لسبب معين، او كاتب لك النجاح او تحقيق الحلم ده في مكان تاني. واعرفوا كويس جدا اعزائي المشاهدين ان اكثر التجارب الفاشلة كانت لاشخاص اصلا ناجحين، ولكن ما كانوش يعرفوا انهم على بعد خطوات بسيطة من النجاح. زي اللي فضل يحفر ويضرب في الصخر عشان يوصل للمية، وقبل ما يوصل للمية بحوالي 20 سنتي وقف وتعب وزهق وقال خلاص مش هكمل، مع ان لو كان ضرب ضربتين للمية وكان حقق اللي كان بيسعى اليه. يبقى حضرتك ما تيأسش وما تتعبش وما تقفش وما تقولش ان خلاص حلمي ضاع، حلمي تاه، واصبر لان ربنا رايد لك الخير.